انقلعي bye. كل حدا بالبيت يركز معاي، نتذكر كل شي صاير معنا وكيف مشينا السنة هاي. الكل يكون مستعد، لما أخلص نعمل واحد ننساها اليوم. خلص اتفقنا، راح أبلش أعد. أول شهرين مشيوا تمام، كنا بنستنى الدنيا تثلج، بدنا نعطل من الدوام. أيامها كان عنا شغل نشكي ونحكي عنه ملل، تيجانا يوم غير كل شي معنا لليوم. فيروس جديد جاي من بعيد وتسجل عنا أول إصابة، سكروا البلد بدنا شي يزيد، حضروا عزل قاعدة بالدار لسه ما خلصتش كل شي صار. ولا السنة أنا بدي أحكي باختصار. 2020 رميتك وراي، لحياتي رح أرجع غصب عنك وأتفائل بالسنة الجاي، أرجع أشوف الناس وعيش فرمت دلت تغسل الفيش. انقلعي bye، انقلعي bye. عنا التعليم صار من بعيد، بالبحر الميت بقح لك عالصفر وما فيش عيد. سكر قطاعات افتح دكاكين ببيتك، صلى الله بعين. معبر شحنات نزل تطبيق للمخالطين والكل عالسوق عامل اجتماع مصفوف وسيركو اكلنا ضبع. طبعا ما ننسى نشوف وما توجيه الكل مية جايبين. سكرنا خابة المعلمين بالبيت قاعدين عالمخدات راسنا حاطين بليلة الوفاء زادوا الحلا. المرة شاورما مش كورونا، من الخفافيش غاروا الجاجات، كلب بقربة صابوا الوباء، شغل الإنساني جمعة عالأتاوات. امسك اسجن اعمل حملة 2020 رميتك وراي، لحياتي رح ارجع غصب عنك واتفائل بالسنة الجاي، ارجع اشوف الناس واعيش فرمت دلت افصل الفي. انقلعي bye.